انت عارف انك ممكن تكون بتضيع اهم فرصة في حياتك وانت مش واخد بالك. فوق لنفسك، فرصة النجاة لسه بين ايديك. انت دلوقتي لسه عايش، فاسأل نفسك: يا ترى زي ما ربنا احيا جسمك انت احييت قلبك؟ فكرت قبل كده انت موجود في الدنيا دي ليه؟ لازم تعرف ان وجودك مش هزار، ولا الدنيا دي مجرد لعب وضحك، لا دي امتحان. من اول سيدنا ادم لحد النهاردة، كم واحد اتولد ومات؟ كلهم كانوا زيك بالظبط، بياكلوا ويشربوا، بيفرحوا ويحزنوا، وكانوا فاكرين ان لسه بدري والعمر طويل. وفجأة بقوا تحت التراب، مفيش معاهم غير عملهم، والقبر بقى هو بيتهم الأخير. انت لسه فيك الروح، يعني الفرصة لسه قدامك، تقدر ترجع، تتوب، تصلي بالليل وتعيط بين ايدين ربنا، وتفوق من الغفلة اللي انت فيها وتبدأ صفحة جديدة. اوعى صحتك تغرك، ولا تقول بكرة هبقى توب. الموت ما بيستناش حد، ولا بيخبط على الباب ياخد إذن. النبي صلى الله عليه وسلم قال: اغتنم 5 قبل 5، شبابك قبل هرمك، وصحتك قبل سقمك، وغناك قبل فقرك، وفراغك قبل شغلك، وحياتك قبل موتك. يعني الحق نفسك في شبابك وصحتك ووقتك وحياتك قبل ما كل ده يروح منك. ناس كتير ماتت واحنا لسه عايشين، وبكرة احنا اللي هنموت وغيرنا اللي هيعيش. بس السؤال المهم هنا: يا ترى هنسيب ورانا سيرة حلوة لما ندخل القبر؟ هيكون معانا عمل يرضي ربنا عنا؟ انت لسه حي، ما تضيعش الفرصة.